والسلام عليكم. حنا دابا تتواجدوا في المحل ديالكم بوغوس ستايل مراكش المسيره. الدراري كاينه سلعه جديدة ان شاء الله بحول الله، غنخرجوا نوريو الاخوان الموقع ديالنا وغادي نرجعوا. الدراري شوف معايا هاد الجاكيطه هذه هي، ان شاء الله بحول الله غادي نرجعوا من localisation وغنقول للاخوان الثمن ديالها، فيها واحد الثمن زوين على بركة الله. دراري localisation ديال، اجي قرب عندي، localisation ديال مراكش المسيره، حنا en face مع المسجد الكبير ديال المسيره، المسجد الكبير ديال المسيره. كاين الباب الامامي ديالو، كاين الباب الخلفي فين كاين الصومعه، حنا راه en face معها. كاين حمام المامون، كاين الصومعه en face معها، كاين المحل ديالكم بوغوس ستايل على بركة الله. كما قلت لكم الدراري في الاول ديال الفيديو، كاينه معنا هاد الجاكيطه هذه هي، كاينين فيها اللوان بزاف، les tailles فيها small، medium، large، X large، small، medium، large، X large. الدراري الثمن ديالها 130 درهم الاخوان، هذه الثمن ديالها 130 درهم، عليها واحد الاقبال اللي زوين. حنا راه جبناها وسط السيمانة وتقادات وعاودنا جبناها الاخوان، هي راها موجودة عندنا دابا في المحل. الثمن ديالها 130 درهم، ما كناش درنا لها فيديو الاخوان، هذه السيمانة هذه عاد درنا لها فيديو، يعني راه جبناها وسط السيمانة، كاين ال client اللي جا داها، راه الثمن ديالها 130 درهم الاخوان. بالنسبة لهذا الموديل هذا ديال الجاكيطه. بالنسبة لل doudoune الدراري الثمن ديالها 200 درهم. ال doudoune كاينين فيها موديلات بزاف، بالنسبة لل doudoune كاينين موديلات بزاف، الثمن ديالها 200 درهم الدراري. هاد ال doudoune هادي الثمن ديالها 200 درهم، doudoune مليحة والخدمة نقية، les tailles فيها راه متوفرين من ال petite taille حتى لل grande taille، والثمن ديالها الاخوان 200 درهم. غادي نشوفوا واحد السروال ديال التوني، السروال ديال التوني اول مرة غندخلوه بالنسبة للمحلات ديالنا، هو هذا فيه حتى ال 4 XL. بالنسبة لل 4 XL تتلبس ديك 3 XL تلبسها، الثمن ديالو 120 درهم الدراري. الثوب ديالو molletonné من الداخل، الثوب ديالو كله سخون، اول مرة غندخلوه هذا، كنا عندنا وكنا حاطينه على حساب الجو، الجو ما كانش مساعد، دابا تحرك شوية البرد بالليل عاد ولاو الناس يطلبوه لينا. الثمن ديالو 120 درهم، راه موجود بالتلوينه ديالو زوين، فيه ال petite taille وفيه ال grande taille الدراري. الثمن ديالو 120 درهم، 120 درهم. الناس استافدوا معنا من العرض ديال القبيه، راه استافدوا منه هاد السيمانة هذا. ان شاء الله بحول الله نتوما اللي غادي توليو تختاروا العرض اللي غادي يكون. غادي نحطوا تصويت في ال page، اللي l'article اللي جا طالع اللي بغاوه الناس راه هو اللي غادي نحطو اوتوماتيك، هو اللي غادي نحطو في سميتو في الاخر في نهار الحد في العرض. يعني ان شاء الله بحول الله هذا الاسبوع غادي نبداو الطريقة ان شاء الله بحول الله. بالنسبة لهذا الموديل اللي وريتكم الدراري الثمن ديالو 120 درهم. كاين عندنا هذا الثوب هذا grande taille، ثوب سكوبا مليح، خدمة زوينة بحال الخدمة اللي على برا، بحال الثوب بحال برا بحال الداخل. الثمن ديالو حتى هو 120 درهم، راه متوفر عندنا في جميع المحلات ديالنا الدراري. الثمن ديالو 120 درهم الدراري، فيه grande taille، فيه grande taille، هذا الثمن ديالو 120 درهم. بالنسبة لهذا الموديل هذا السروال ديال التوني راه موجود عندنا الاخوان، السروال ديال التوني راه كاينين موديلات بزاف الدراري. جا عاوتاني هذا السروال هذا، هذا تا هو جا هذا الاسبوع هذا، الثوب ديالو ثوب فوطه من الداخل، ثوب فوطه diagonale، 120 درهم. السروال ديال التوني كامل اللي عندنا في المحلات ديالنا الثمن ديالو 120 درهم. كاين عاوتاني هذا piqué، خدتو بالسروال تريك ال sweat اللي لابس، ها هو نفس اللون. الدراري راه تيماريو مع ال sweat والسروال. السروال داير 120 درهم وال sweat داير 120 درهم، تتاخذ ensemble مليحة الثمن ديالها 240 درهم، تطلع لك ensemble زوينة وبثمن زوين الدراري، فيه بزاف ديال اللوان. اللي باغي السروال بوحدو راه تيدي السروال بوحديتو الدراري، الثمن ديالو 120 درهم، فيه بزاف ديال اللوان. كاين عاوتاني هذا الموديل هذا تا هو الثوب ديالو فوطه، تا هو مطلوب في السوق باللوان ديالو. اي موديل الاخوان الا وتنجيبو فيه التلوينه بزاف، ما تنجيبوش لون واحد، جوج الالوان، كاينين بزاف ديال الالوان. شوف معايا عاوتاني بالنسبة للتيك، تا هو راه جا فيه petite taille، فيه small، medium، large، X large. الثمن ديالو 120 درهم الدراري، 120 درهم. ان شاء الله بحول الله كما قلت لكم في الفيديو ديال قنيطره، عندنا فيديوهات في مراكش. هذا الثمن ديالو 120 درهم. محبوبه الجماهير طبيه، اللهم بارك. هذه محبوبه الجماهير ياك، كاينه ولا ما كايناش؟ انت والثمن انت الدراري 130 درهم، 130 درهم الدراري. هذه اللهم بارك، كاع اللي جا فيها تيمشي تبارك الله، لان فيها خدمة زوينه، خدمة نقيه، والثمن 130 درهم الدراري. الطريزه راه كاينه هنا في القب بحال هكا، كاينه فيها بزاف ديال التلوينه، ها هي 130 درهم. كاين هذا الموديل هذا، الناس استافدوا معنا من القبيه غير 100 درهم الدراري. هذا الاسبوع هذا جاو الناس تبارك الله داو منا بزايد. كاين هذا هو تليكرا، حتى هو فيه تلوينه، الثمن ديالو 120 درهم، 120 درهم. كاين عاوتاني هذا الموديل هذا oversize، حتى هو molletonné و grande taille، ها هي الثمن ديالها 130 درهم. chargé التلوينه ديالها الدراري 130 درهم. غنشوفوا هاد القبيه عاوتاني ديال القطيفه، حتى هي تتلقى اقبال زوين عندنا في المحل وموجودة عندنا. راه اللي جبناها الدراري وتنجيبوا فيها غير العدد قليل، يعني تقريبا كل محل تجي ديك 30 pièce، 40 pièce في الاسبوع يعني. ولكن الدراري كما تنقول لكم، اللي تيبغيها، اللي بغاها تيوصي غير الدري اللي في la caisse، راه تنخليوها ليه منين تجي، لان تجي عندنا كل سيمانه. هذه موحشانه، تجي عندنا من السيمانة للسيمانه. هذه دايرة سميتو، هذه حاسه براسها شي شويه، فهمتيني. الثمن ديالها 130 درهم الاخوان، وبقى فيها ال noir ديالها، ها هو الثمن ديالها 130 درهم. ستاتيرا ديال 120 درهم راه كاينه، كما قلت لكم ستاتيرا تتبدا عندنا من 120 درهم حتى ل 200 درهم الدرهم، يعني كاينه 120 درهم، كاينه 130، كاينه 170 درهم. هاد الموديلات هادو 120 درهم. بالنسبة للسويت الدراري، كاين ديال 120 درهم، كاين فيه تلوينه بوحديتو، ها هو. طفي هذاك الهاتف النقال سيدي. انا 120 درهم بالنسبة لهذا السويت هذا، راه كاينه فيه تلوينه. كاين عاوتاني هذا دخلناه هاد السيمانة oversize، شوف معايا oversize، الثمن ديالو 100 درهم الدراري، حتى هو فيه تلوينه زوينه، اللهم بارك. ما كاين غير الجديد الاخوان. بالنسبة لهذه ماشي طبعه، هذه طرزه الدراري، الثمن ديالو 130، 100 درهم الدراري، ويستاهل 130 درهم، ولكن حنا دايرين ليها 100 درهم ماشي مشكل. كاين عاوتاني ليكرا دايرة 100 درهم، فيها من ال petite taille حتى لل grande taille. فيق شوية السي مراد، راه الناس تيريكلاميو عليك في هاد المسيره. تتشوف غادي ندوزها دابا في ال live. هاد مراد واش راجل مزيان معاكم في المسيرة ولا لا؟ كتبوها لي في كومونتيرات. الثمن ديالو 100 درهم. بالنسبة لهاد السويت هذا، فيه petite taille وفيه grande taille، الثمن ديالو 100 درهم. السويت ديال ليكرا الدراري راه موجود عندنا في المحل، السويت ليكرا راه موجود عندنا في المحل، الثمن ديالو 100 درهم. غادي نشوفوا هاد السيرفيطال، الثمن ديالها 200 درهم الدراري. عندنا موديلات بزاف بالنسبة للسيرفيطال الاخوان. هاد ال serviette الثمن ديالها 200 درهم، رجاليه، جاو الناس تقداو من عندنا تبارك الله. هذا 200 درهم، تلوينه فيها كلها زوينة الدراري، ها هي 200 درهم الاخوان، راه موجودة عندنا بالعدد، يعني كاين فيها هذه راه موجودة الدراري، الثمن ديالها 200 درهم. راه كاين فيها موديلات بزاف. كاين هذا الموديل هذا حتى هو فيه اللوان، توب diagonal، توب فوطه من الداخل، توب تبارك الله. شوف معايا ال serviette كيفاش دايره، تجي تتقلبوا الدراري ال serviette، serviette وازنه تبارك الله، والتوب ديالها مليح، الثمن ديالها 250 درهم، 250 درهم. كاين عاوتاني هذا، جبد اللهم بارك، شوف شوف شحال من لون، شوف واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود اللوان. هذه راه serviette، ها هي الثمن ديالها 250 درهم الدراري، فيها تسعة اللوان، الثمن ديالها 250 درهم. الثوب ديالها توب piqué مليح، طريزه تبارك الله كيفاش مطروزه، ما كاينش الحرف على الحرف. ثوب اللي دايرين بالنسبة للقب. doublure ديالو حتى هو مليح زوين وخدمه نقية الدراري، الثمن ديالها 250 درهم. كاين عندنا هذا ال manteau هذا حتى هو راه دخل هذا الاسبوع هذا، الثمن ديالو 170 درهم، راه فيه اللوان. كاينه هاد السطاطيره هادي عامره، ها هي الثمن ديالها 200 درهم، راه فيها تلوينه. كاين عاوتاني هادي الثمن ديالها 200 درهم، راه فيها اللوان. كاينه هاد الفودان الثمن ديالها 150 درهم، حتى هي راه فيها اللوان بزاف الدراري. كاين السروال ديال الجين الاخوان، الثمن ديالو 120 درهم، راه موجود عندنا في المحل. ستاطيره موجودة في المحل، القبيه، الجاكيطه، اي حاجة غتجيوها الاخوان غتلقاوها في المحل ديالكم بوكو ستايل مراكش المسيره. بعدا غادي نكونوا كملنا الفيديو ديال مدينة مراكش المسيره. السلام عليكم.